شباب بنات، اللي يحب يتعلم الاورج راح اعزف معزوفه بطريقة تعليمية للفنان التركي محسن قرمزي. واذا تحبون اتواصل واكمل التعليم اكتبوا لنا حتى اعوف الطبخ لانه ما يصرف. يلا خلينا نعزفها تعليمي هسه، وبعدين اعزفها بطريقة اعتياديه حتى توضح عندكم، وكتبوا لنا بالتعليقات يا اغنية هاي. يلا. وشكرا.